أهلا وسهلا فيكم ببيتنا اللبناني. حلقتنا لليوم كتير غنية ورح نتعلم كتير اشياء فيها. أول شي رح نعمل معكرونة بلبن كتير طيبة، وبدنا نشوف سوا كيف بعمل أنا النعناع اليابس بالبيت. فيلا خلونا نبلش. أول شي رح نبلش فيه هو سلق المعكرونة. فمنحط مي على النار، وبس تبلش تغلي منحط لها ملعقة صغيرة ونص ملح. بحطها على صينية مثل ما شايفين، بفردها على صينية وبحطها بمحل ما بيجيها شمس، يا فوق البراد يا فوق انه شي عالي خزانة، وبتركها من 2 ل6 أيام حسب ما ييبسوا النعناع اليابس معي. برجع بضفله ملعقة صغيرة نعناع يابس وبخلطهم كتير منيح مع بعضهم. وهون فينا ندوق صوص اللبن. إذا حسينا ناقصها أي شي فينا نعدل بالمكونات، يعني إذا حسيناها مالحة شوي منزيد لها لبن، إذا حبينا نزيد نعناع يابس أو توم زيادة فينا هلأ نعدل. وهلأ بضيف المعكرونة على صوص اللبن اللي عملناها، وبصير احركن تشوف إذا الكمية ملائمة من المعكرونة للبن. تقريبا أنا استعملت 3/4 الربطة مش كلها، وإذا بدكن فيكن تزيدوا شوية لبن وساعتها بتحطوا كل الربطة. عن جد هالوصفة كتير سريعة وكتير سهلة، وبحبها أنا كتير بالصيف لأنها كتير بتبورد كمان. ومرات لما أكون مش عارفة شو بدي أطبخ أو بدي أطبخ آخر دقيقة بعمل هالطبخة لأنها كتير سهلة وما بدها وقت، دغري بتخلص معي. هلأ هيدا جزء اختياري، أنا بمقلاية بحط شقفة زبدة وبحط لها نقطة زيت بس كرمال ما تحترق الزبدة، وبرجع بحط لوز. فيكن تحطوا المكسرات اللي بتفضلوها.
بدنا نقلبهم بالزبدة لحد ما يصير لونهم ذهبي ويشقروا مثل ما شايفين، وبرجع دغري هن وعلى النار بدي ضيفهم على المعكرونة. وهيك بتكون صارت جاهزة طبختنا لليوم. إن شاء الله تكونوا حبيتوا هيدا الفيديو وحبيتوا هالوصفة، هي سهلة وسريعة وكتير طيبة. إذا عندكم أي اقتراحات لوصفات حطوا لنا بالتعليق، وما تنسونا كمان باللايك وبالسبسكرايب. بحب أشكر كل اللي عم يشجعونا وكل اللي حضروا الفيديو لهون، وبشوفكن كمان بحلقة تانية. هلأ صار وقت اني دوقها تقلكن رأيي فيها. عن جد كتير طيبة وبنصحكن تجربوها، وباي باي.